مرحبا، أنا جنى. وأنا مريم. أكيد أنتوا أصدقائي بتحبوا الحكايات، وأكيد أنتوا مثلي بتحبوا تسمعوها من جداتكم. بس يا مريم في كتير من أصدقائنا مثلي ما عندهم جدات وبيحبوا الحكايات، علشان هيك إحنا رح نقلب الدور وإحنا نحكي لكم الحكايات بدل الجدات. مريم، تعرفي عالم اسمه عالم الخشبون؟ أكيد بعرفه، قصدك تلبسي ثوب من الخشب؟ أيوة يا مريم، ألبس ثوب من الخشب وأتخبى من العيون وأتجول في كل مكان وأسمع حكايات الناس وحكايات الحيوانات والطيور والأزهار، وكمان حكايات الأشجار والبحار والأسماك وكمان الأنهار. معك حق يا جنى، لكل شي بهالدنيا حكاية. وأنا ومريم يا أصدقائي رح ندور لكم من خلال قناتنا قناة خشبون على أحلى القصص. بس وين رح نسمع الحكاية؟ رح نسمعها بس ندخل على خشبون. يلا يا أصدقائي رددوا معنا خشبون. خششبون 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 ست بتحكي الحكايات وهي بتخبز عالطابور. خششبون خششبون زيت وزعتر ومسخن بظل الكرمي والزيتون. خششبون فينا بتكبر الحكايات ومثل الدفن والتحنون. خششبون وست بتحكي الحكايات وهي بتخبز عالطابور. خششبون اليوم أصدقائي رح تكون قصتنا كتير حلوة من عالم الطيور، واسم هاي القصة أغنية العودة الخاصة جهاد الرجبي. خلينا نشوفها مع بعض. كانت الطيور المهاجرة تنطلق في أسراب كبيرة، تصفق بأجنحتها وتخفض قليلا رأسها لتحيي الجبال والأشجار التي استقبلتها طوال فترة هجرتها. ذلك الطائر الصغير أراد العودة لموطنه، وحين اقترب من الوادي حيث تجتمع الطيور لتوزع نفسها في أسراب تتجه صوب أوطانها، أوقفه طائر ضخم وسأله عن وجهته. أخبره الطائر الصغير بأنه يريد الالتحاق بأمه وإخوته ليعود ليافا، إلا أن الطائر الضخم دفعه بجناحه العملاق وهو يقول له مؤكدا: قف لن تخدعني أيها الطائر الصغير، فقد تأكدت للتو من استعداد طيور فلسطين للعودة ولم يشر أحد لغيابك. تذكر الطائر الصغير ما قالته له أمه وهي تودعه: صغيري، تهاجر الطيور بحثا عن الدفء والطعام، أما نحن طيور فلسطين هاجمتنا طيور غريبة أرادت أن تطردنا من بلادنا. حاولنا أن ندافع عن وطننا لكنها كانت أكثر قوة منا، فحرمتنا الطعام والطيران في وطننا وكدنا نموت، فرحلنا بحثا عن طريقة تمكننا من هزيمتها وطردها. مرت سنوات عديدة ونحن نحلم بالعودة، بينما تسيطر تلك الطيور الغريبة على جبالنا وشواطئنا. ثم رفرفت أمه بجناحيها فرحا وهي تتابع: اليوم صارت أعدادنا كبيرة وتعلمنا الكثير في بلدان هجرتنا، ولن تتمكن تلك الطيور الغريبة، لن تتمكن بعد اليوم من هزيمتنا. طار الطائر الصغير وقتها وهو يقول لأمه: لن أذهب معكم ولا أرغب باسترجاع ذلك الوطن، فأنا سعيد في هذا الوادي. لحقت به أمه وهي تقول له محذرة: ستشعر بالوحدة يا صغيري، ستشعر بالوحدة،
صحيح أن الأصدقاء رائعون، ولكننا نحتاج أن يكون لنا عائلة، كما نحتاج أن يكون لنا وطن. سريعا ما اكتشف الطائر الصغير أن كلام أمه كان صحيحا، فكل أصدقائه انضموا لأسراب عائلاتهم، وظل هو وحيدا في الوادي وهو يريد الانضمام لعائلته، لكن الطائر الضخم يمنعه من دخول منطقة تجمع الطيور ويقول له: أنا لا أعرف عائلتك، ولكنني أعرف أغنية كل سرب هنا، فغني لي أغنية عودتك لأضمك لسربك. قال الطائر الصغير لنفسه مؤنبا: كانت أمي ترجوني أن أحفظ أغنية عودتي، وهي الأغنية التي تجمعنا حين نفقد بعضنا أثناء الطيران، ولكنني لم أصغي لأمي ورفضت أن أحفظ تلك الأغنية. اشتد بكاء الطائر الصغير، اشتد بكاؤه وهو يسأل الطيور والأشجار: هل تعرفون أغنية عودتي؟ هل تعرفون أغنية عودتي؟ أنتم هل تعرفون أغنية عودتي؟ هل من أحد يعرف أغنية عودتي؟ وكان الكل حزينا من أجله، فأغنية العودة واحدة من أسرار السرب المهاجر، تتعلمها الطيور فيما بينها وعلى أنغامها تجتمع. بدأت الأسراب بالطيران، والطائر الصغير يراقبها بحسرة، وبينما تطير والدته لمحته من بعيد، وحين همت بالتوجه نحوه صاح الطائر الضخم محذرا: قفي، لا، لن ينضم لسربك ما دام لا يعرف أغنية عودته، إنها القوانين. لكن الأم أصرت على منح صغيرها فرصة أخرى، فحلقت بالقرب منه تذكره بأغنية عودته. لا لا، هيا يا صغيري، هيا ردد من ورائي، من شاطئ كيافا البحر ينادينا. هيا هيا يا صغيري، من شاطئ كيافا. هيا يا صغيري، البحر ينادينا. هيا من شاطئ كيافا البحر ينادينا. أجل، هيا يا صغيري، من شاطئ كيافا البحر ينادينا، أمواجه المشتاقة دوما تحيينا، تغني لعودتنا فتلك أغانينا، تغني لعودتنا فتلك أغانينا. يافا وعكا وحيفا شواطئ عودتنا، يافا وعكا وحيفا شواطئ عودتنا، وعودتنا إليها أقصى أمانينا. حلق الصغير خلف أمه وهو يردد معها أغنية عودته، ويتخيل شواطئ وطنه التي تنتظر. إنه شعور رائع يحس به لأول مرة. ها هم أشقاؤه يشاركونه الغناء ويشاركونه الطيران صوب الوطن، وكان الطائر الضخم الطيب يلوح بفرح لرحلة عودتهم. إن كنت مثلهم يا صغيري بعيدا عن وطنك، فهل تحفظ أغنية عودتك؟ جنى، أنا كتير اتبسطت للطائر الصغير. وأنا كمان تعلمت درس كتير مفيد، ما لازم ننسى وطننا، وإذا بعدنا عنه نحفظ غنية عودتنا. وإنتوا أصدقائي، إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا لايك، شير، وسبسكرايب، وجرس الإنذارات أسفل الفيديو ليوصلكم كل جديد إلنا. وما تنسونا أصدقائي من تعليقاتكم وكومنتاتكم تحت. وبس، باي.
من شاطئك يافا البحر ينادينا، أمواجه المشتاقة دوما تحيينا، تغني لعودتنا فتلك أغانينا، تغني لعودتنا فتلك أغانينا. يافا وعكا وحيفا شواطئ عودتنا، وعودتنا إليها أقصى أمانينا.